السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومشجعي ومدعمي قناة فتح حسن تيوف، وأخوكم فتح حسن. ليلة سعيدة جميع خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. تحية لباريور العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونا. Comme je passe le remerciement et le bonjour à tous les parieurs du monde qui nous encouragent. تحية وترحيب بالناس اللي ضافوا جداد للقناة إناثا وذكورا. كنقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، القناة اللي كنفوجو كنضحكو كنشطو فيها، القناة اللي كنواسيو فيها بعضنا، القناة اللي كنصيدو فيها الرحم مع بعضنا، القناة اللي كنستافدو فيها معنويا وماديا. كنشكركم على الثقة وعلى الانضمام، ونتمنوا أننا نكونوا عند حسن ظنكم وظن الجميع، ونتمنوا لكم معنا إن شاء الله إقامة مربوحة وميمونة بإذن الله. اللي أول مرة غيشوف القناة ديالنا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس بالكل باش يوصلوا منا كل جديد في حينه. من هذا المنبر كنحييو الجالية المغربية اللي كتدعمنا وكتشجعنا، وكنقولوا لكم الله يغلبكم على الغربة ويوفقكم في الحياة ديالكم إن شاء الله. ومرة أخرى كنقول لكم شكرا، وكنشكر كاع الناس اللي كتدعم القناة وكتشجعها رغم أن الشكر قليل في حقكم. كنجدد الشكر ديالكم وكنقول لكم شكرا شكرا شكرا. اللي باغي القناة تزيد القدام ما تنسوش خوتي خواتاتي الدعم ديالكم كيهم القناة، فما تبخلوش على القناة ديالكم بالبصمة بالإعجاب والبارطاج على نطاق واسع، وغتكونوا جد مشكورين. كي دازت الامور اليوم الخوت؟ دازت شويه مزيانه الامور. كيفاش كان اللايف البارح، كيفاش كان التحليل، كيفاش كانت المعطيات. خليت لكم واحد الميساج مع الفيديو. لابواط نوار كانت 4/8/10، لا ديرنيير مينيت الكات لا سيليكسيون كانت فيها 4 و8 و5 و10. لو دوز كان لو بروميي شوفال دي سوربريز كالعاده. دونك نتمناو انكم تكونوا استفدتوا. ما تنسوش البارح راه فصلنا لا كورس وقلت لكم حتى كيفاش غتكون المجريات ديالها، وفعلا الله ما خيبناش. داكشي اللي قلنا لكم على بازير هو اللي وقع بالنسبه لو نيميرو 8 اللي كان هو لوبوزون ديال نيميرو 4. داكشي اللي قلنا لكم هو اللي كان. باش تعرفوا راه ماشي هذا افتخار، لا بالعكس، بل هذه اكسبيريونس، تجربه في هذا الميدان هذا كنتقاسموها معكم بكل صدق وبكل امانه. قلنا لكم راه غادي كالي ولويت، وفعلا داكشي اللي كاين. تكالا لويت وداز لو 5 غانيون وبازير جا تروازيام. مي داكشي اللي التخمينات ديالنا كانت على المعطيات ديال او المجرى ديال الكورسه كانت في محلها. دونك خوتي خواتاتي نتمنوا انكم تكونوا كتستافدوا معنا، وكنقول لكم دائما طلقوا الودينات وركزوا مع داكشي اللي كيقول اخوكم فتح حسن، اللي كيتمنى دائما من الله سبحانه وتعالى انه يجعل سبب ومفتاح ربح لكم، وغنكون جد سعيد. اذا جمجموا بلا ما تخمموا، وشجعوا القناه ديالكم، وشجعوا ليكيب ديال لاشين اللي كنشكرها من هذا المنبر، جنود الخفاء، وشجعوا اخوكم فتح حسن. بغينا القناه ان شاء الله ترقى للامام، بغيناكم توصلوها لاعلى المراتب، وهذا لن يتم الا بفضل تشجيعكم ودعمكم لها. بون، على بركه الله غادي ندوزو للكانتي ديال التحنقيز ديال غدي ان شاء الله. حنقز يحنقز تحنقيز. ولكن قبل ما ندوزو ليه عندي لكم واحد السلام من عند جوج ديال الناس. السلام الاول من عند الاخت ديالنا نعمه
اللي كنتمناو الله سبحانه وتعالى انه يشفيها لوليدتها في اقرب وقت ممكن، اللي كتسلم عليكم. وكذلك عندنا سلام من الاخ ديالنا منتصر اسماعيل اللي كيسلم على الجميع. يلا على بركة الله غادي ندوزو ان شاء الله الكانتي ديال غدا. بسم الله. دونك لو كانتي دي 14/11/2021 اللي غادي يكون في اوتاي ريونيون 1 كورس 6 دهي تحنقيز لوبستاكل 3900 متر سي دو غازون لو سول. اتونسيون ميزامي ميسر، لو سول غادي يكون كولون وممكن يوصل حتى اللور. الانديس بينيترومتريك غادي يبدا ب4.4 او 4.5 وممكن يوصل ل 4.7 4.8. دونك اتونسيون، قلبوا كالعاده كما كنقول لكم ملي كيكون التيران هكا، قلبوا على لي كات، قلبوا على الغياسه. عفوا. كاين 16 البارطون، 16 ديال المتبارين. الديبار غادي يكون 15h15 ان شاء الله، 3:15 بالتوقيت ديال المغرب الزين الجميل الغزال به بمواليه، اللي كنتمناو من الله سبحانه وتعالى انه يحفظه وينجيه هو وجميع المغاربه من طنجة للقويره ومن الحدود الشرقيه لحدود المياه الدوليه، وعلى راسنا صاحب الجلاله نصره الله وايده. بالنسبه لي زوبستاكل اللي غادي يتباراو فيهم هاد 16 ديال لي كونكيرون، كاين 12 حاجز، 12 ديال لي هي او 12 اوبستاكل اللي كاينين، كتقسم على 3900 متر. دونك ما بين الهي والهي او ما بين الحاجز والحاجز كاين مسافه مزيانه اللي غادا تعطي اللي يشوفوا فرصه فين يجبدوا كما كنقولوا. اللي مشكل عندنا شويه ناقص هو لا لين دروات. لا لين دروات ما غاداش تكون طويله بزاف من لوبستاكل الاخر البوان داريفي، ما غاداش تكون طويله بزاف، يلا فيها 250 متر. دونك هاد 250 متر لمن كتعطي الفرصه، كتعطي الفرصه اللي يشوفوا الاوائل اللي كينقزوا لهي الاخر، هما اللي كتعطيهم الفرصه باش يكونوا في لاريفي. وإلا لحق عليهم شي واحد من البيلوطون الثاني اللي كينقزوا الثانيين غادي يكون غياس وعنده الفينيش. دونك اللي يشوفوا الاولين اللي غينقزوا لهي الاخر راه واخا يكونوا دي طوك، راه ما وصلوا حتى لديك لهي الاخر بسلام، يعني راه الا وراهم عندهم لابتيتود الغيس. دونك اتونسيون ميزامي، ردوا البال الله يحفظكم. الكورسه ديال غدا اللي المؤشر ديالها طالع ولو تبشر بالخير. دونك الملاحظه او بروميير اوبسيرفاسيون كتقول بان لا كورس غادا تكون تري ديفيسيل افيك 2 زيطوال، انديس دو ديفيكولتي 8.5. المؤشر ديال الكورسه او الملاحظه الاولى كتقول بان الكورسه غتكون جد صعبه بنجمتين، مؤشر الصعوبه غيكون 8 اونص. منين كتفوت لنا المؤشر 8 الفوق، الناس اللي كيعرفوا القناه ومتبعينها وعارفين السيستم كنلعبوا بحيطه بحذر بذكاء وكنمينيميزيو باش حتى جات الدقه طير غير الغبره وتجي خفيفه. بون غادي ندوزو دابا ان شاء الله وبحوله لابواط نوار ديال لاشين. ما تبخلوش الله يحفظكم. قبل ما ندوزو غنعاود نكرر
شجعوا القناة ديالكم، الله يجازيكم بخير، ودعموها بالجيم وبالبارطاج. بغينا القناة بيكم ان شاء الله تزيد القدام، و اوني لا بور فو. نيزيتي با اللي عنده شي سؤال، عنده شي ملاحظة، عنده شي تدخل، عنده شي نقد يعني في المستوى ما يكونش خادش للحياة، مرحبا، غنستقبلوا اي حاجة بصدر رحب. وخليو لنا لي كومونتير واعطيونا الاراء ديالكم، اي حاجه كدور لكم في البال الا الحاجه اللي كتخدش الحياء، وغتكونوا جد مشكورين. دونك غادي ننتقلوا دابا ان شاء الله لابواط نوار ديال لاشين. لي 4 نيميرو دو لابواط نوار دو la chaîne Fatiha Saint-Turf pour le quintet du 14-11-2021 اللي غادا تكون في أوتاي اي كوم سوي. الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتيرف لخماسي يومه 14/11/21 كالآتي: 4 3 6 et 11 4 3 6 11. أعيد: 4 3 6 11. غادي ننتقلوا إن شاء الله لا ديرنيير مينوت وما يتبعها. لا ديرنيير مينوت ديال لاشين لو نيميرو 4، الرقم 4. Le cheval accompagné de numéro 3، رقم 3. Les supplémentaires 13 et 7. Les supplémentaires 13 et 7 13 7. غادي نمشيو دابا ان شاء الله la méthode du jour. La méthode du jour nous a donné 2 numéros. Ces 2 numéros, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. الطريقة النهارية عطاتنا جوج د الأرقام. هاد جوج د الأرقام هي 1 هي 2 هي تا 1 à l'arrivée، هم 1 8. 1 8 هي 1 هي 2 هي تا 1 à l'arrivée. 8 et 1 soit 1 soit 2 soit aucun à l'arrivée. رديتو البال لا ميثود دي جور ديال البارح. لا ميثود دي جور ديال البارح، الطريقة النهارية ديال البارح، عطاتكم ان سول نيميرو دوبل، عطاتكم رقم 1 مكرر، وهذا الرقم 1 مكرر اللي عطاتكم هو الرقم 12، وهو اللي جا كاتريام صدق ضرب حتى لويت اللي كان كينافس بازير. عنده الزهر جا 5، دوماج جانا لو 2 6. على ايين غادي ندوزو دابا ان شاء الله لا سيليكسيون ديال لاشين. ما تنساوش عندنا واحد جوج د النويطات غادي نقولهم لكم في اخر الفيديو ان شاء الله، ونتمنوا انهم يفيدوكم شي شويه.
خصوصا كيف ما قلت لكم وأن الكورسة غادا تكون خايبة، وربما احتمال باش يكونوا لي فو فافوري غدا، ربما يكونوا لي فو فافوري غدا، اتونسيون. ولكن كنتمنى كذلك ان التخمينات ديالنا تخيب وداك لانديس يطيح وتخلصوا كاملين، رغم ان دائما عندنا شويه ديال التخوفات من هادشي اللي كنقولوا لكم. اذا غادي نمشيو دابا لا سيليكسيون ديال لاشين دوي نيميرو، ها هي قبالتكم نيت جات مع الهضره نيشان. Donc la sélection du numéro de la chaîne Fatiha Ceinture pour le même quintet du 14/11/2021 est comme suit. الأرقام 8 لخماسي يومه 14 11 21 لقناة فاتحة سنتير كالآتي: 7 11 4 6 9 3 16 14. Je répète: 7 11 4 6 9 3 16 et 14. ربما تجيكم شوية غريبة، مي حنا غامرنا بها ونتمنوا اننا نصيبو ان شاء الله، لان هذه احتمالات. حنا درنا جهدنا وحاولنا ما امكن اننا نصفيوها بهذه الطريقة هذه، واخترنا لكم هاد الارقام. اللي عجباتو شي حاجة تما يلعبها، اللي ما عجباتوش يحيد من عندنا ويزيد من عنده، والله يسر الامور للجميع. بالنسبة لي سيربريز اللي يشوفوا سيربريز، عندنا لو 15 اي لو 5. الارقام المفاجأة عندنا 15 5. بالنسبة لو بتي نيميرو اللي كيكون اوتسي ديال لي سيربريز هو الرقم لو نيميرو 13. الرقم الصغيور اللي كيكون تحت الارقام المفاجأة هو الرقم 13. غادي نمشيو دابا ان شاء الله للملاحظة الأخيرة. الملاحظة الأخيرة كتقول: ليست هناك أي ملاحظة تذكر. إلا جا سويفي غادي يجيبو اللعب. جا توكار اون تيت أولا أوتسايدر اون تيت غيجيبو اللعب. جا توكار اون دوزيام أوتسايدر تروازيام ولا أوتسايدر اون دوزيام أوتوكار اون تروازيام غيجيبو اللعب. جا تروا كات تروا سانك كات سانك غيجيبو اللعب. مي اتونسيون، راه il y a un indice qui dit que il y aura des tocs à l'arrivée. هناك مؤشر يقول بأنهم غادي يكونوا تويكرات في لاريفي، ونتمناو ان التخمينات ديالنا ما تصيبش باش تستافدوا ان شاء الله، حيت هذه كامله كتبقى تخمينات وكيبقى الكمال على الله سبحانه وتعالى، احنا غير سبب. دابا غادي ننتقلوا للنويطه الاولى. النويطه الاولى كتقول بان لو نيميرو 16 il y a pas de fumée sans feu أو il y a pas de feu sans fumée. دونك الرقم 16 ليست هناك نار بدون دخان، أو ليس هناك دخان بدون نار. دونك اتونسيون،
il faut pas le négliger au moment des choix.